السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم يا جماعة في حلقة جديدة من قناة معلومة جديدة في الإكسل. معاكم أحمد فتحي. نقول بسم الله. المرات اللي فاتت كنا احنا عندنا مجموعة أشخاص كنا معينينهم على وظائف مختلفة، وكنا بنقول عايزين نعد كل وظيفة بتشغلها كم شخص، وكنا بنستخدم دالة كاونت اف واحد رواتب، وكنا عايزين نعرف كل مهنة بتكلفنا قد إيه، وبرضه كنا بنستخدمها دالة ده شرطية وده شرطية. طب احنا لو حطينا البرفورمانس بتاع كل شخص وكنا عايزين نعرف احنا كل مهنة قدامها البرفورمانس بتاعها بتكلفنا قد ايه، سواء كان جيد او كان هي اسمها دالة sum fs، عشان ديت ليها شرطية. ازاي بدنا نستخدمها؟ تعال نشوف الانترو وبعدين ان شاء الله نشرح الموضوع ده على التفصيل. ورجعنا لكم من جديد، وزي ما اتعودنا ان احنا بنعرف ايه مكونات الداله وازاي بنستخدمها. احنا النهارده عندنا داله sum fs زي ما احنا قلنا، واحنا دي عباره عن sum range. sum range هو ايه؟ هو المحتوى اللي انا بدور فيه عشان احسب الحسابات بتاعتي. والكرايتيريا رينج 1 ايه؟ هو المحتوى اللي انا بدور فيه على حسب الاشتراط الاولاني وكرايتيريا 1. بالنسبه للكرايتيريا رينج 2 ايه؟ هو المحتوى للشرط الثاني اللي انا بدور فيه، والكرايتيريا 2 هو ايه؟ الشرط الثاني. تمام. طبعا sum اف اس هي عباره عن داله شرطيه حسابيه، بتحسب لي ارقام مش بتحسب لي اعداد. تمام. زي ما احنا قلنا ان احنا عندنا الجدول دوت، فهي عباره عن مجموعه اسماء اشخاص، وعندنا دوت التريد بتاعهم، ودوت performance، ودوت السالري. انا رتبت لكم الجدول هنا عباره عن الجدول بتاعنا بيساوي، هو عبارة عن التريد بتاعنا ده كاربنتر، ودوت الليبر، وده الميسون، وده البينتر. وحطيت لكل واحد ايه البرفورمانس بتاعه. وكنا قلنا برضو عايزين نحسب ايش السالري بتاعه. طب ازاي هندخل الدالة ديت؟ هنقول طبعا لما نيجي ندخل اي دالة نقول له بيساوي sum fs، نفتح قوس. طلب مننا ايه؟ السم رينج. السم رينج ايه؟ هو الحسابات بتاعتنا فين. طبعا نقول له المكان هنا. تمام. نقول له فاصلة، نقول له كرايتيريا رينج 1. ايه هو الكرايتيريا انا بدور عليه؟ بدور على الكاربنتر. تمام. نقول له فاصل سوري، دوت الرينج كرايتيريا رينج. انا دلوقتي بدور على الكاربنتر اللي هي التريب بتاعه، يبقى اروح ادور على الرينج بتاعه. تمام. دلوقتي هنعمل فاصلة، دلوقتي طلب مننا الكرايتيريا بتاعتي، انا بدور على الكاربنتر هنا، واعمل له فاصلة تاني. طلب مني الكرايتيريا رينج 2. رينج 2 اللي هو البرفورمانس اللي احنا بندور عليه. طبعا ادينا له الرينج بتاعنا، فاصلة، قلنا له الكرايتيريا 2 انا عايز دلوقتي ان انا عايز الجود الاول. تمام. نقول له نقفل القوس ونقول له يساوي. هنلاقيه حسب لنا 3900 وحدة. ودلوقتي بالنسبة للكاربنتر الباد بيكلفني 6500. طب ازاي ان انا اقدر ان انا اتاكد من المعلومات زي ديت؟ انا دلوقتي بدور على الكاربنتر، ادي الكاربنتر اهو. نيجي نختار الكاربنتر. عندي دلوقتي ده مجموع الباد والجود 10400. طب انا عايز دلوقتي بالنسبة للجود بس، ادي الجود هنلاقيه حسب لنا 3900. طب انا لو اخترنا منهم الباد هنلاقي 6500. يبقى كده احنا لشغلنا مظبوط. تمام. لا الحمد لله. عجبك الفيديو يا ريت لو تعمل سبسكرايب ولايك وشير عشان تعم الفايدة ان شاء الله على كل الناس. ولو انت اول مرة تشوف القناة يا ريت لو تفعل الجرس وتدوس على سبسكرايب، ونقول السلام عليكم ورحمة الله.